سلام حبيباتي، إن شاء الله فيديو اليوم يلقاكم بخير وبصحة جيدة. مرحبا بكم من جديد مع وصفة جديدة من وصفات بتشراكة. مرحبا بجميع المشتركات الغاليات. اليوم حبيباتي فيديو مختلف تماما عن الفيديو اللي سبقوه. اليوم إن شاء الله راح نشارك معكم طاولة رمضان كاملة، أطباق سهلة اقتصادية والأهم منها بنينة وبريزونتابل. بدون إطالة راح نبدأ مباشرة في طريقة التحضير بعد الصلاة والسلام على أشرف المرسلين صلى الله عليه وسلم. أنا بديت بالطبق الأول اللي هو الطبق الرئيسي، هو عبارة عن كرات شوفلور باللحم. هنا درت حوالي صدر كامل من الدجاج صغير الحجم اللي تقدري تعوضيه بلا ريونداجي ولا دنداشي بطبيعة الحال. تبلته بشوية معدنوس، توم، كمون، فلفل كحل، كوري، خليط اللحم وشوية عكري. من بعد نحيت له كمية صغيرة اللي راح نحتاجها في الطبق الثالث، وضفت له حوالي 5 ملاعق من الأرز. أما بالنسبة للشوفلور كتبلته بالدرسة عادي، طماطيش، توم، فلفل كحل، كمون. فورته من بعد رميته في البيض وشقلوه وقليته باش يجي شوفلور بنين. من بعد غلفته باللحم الملحي، وضفت له تاني حوالي ملعقة صغيرة من فرماج بلون. هنا كإضافة حاولت نلف كرة اللحم أو كرة الشوفلور بالبيضنجان. هنا تقدروا تعوضوه تاني بشريحة ديال الدجاج ولا اللحم واش متوفر عندكم في البيت. هنا ديكور تاني راح يديروا بنة بما انه بيضنجان بنين، دونك راح يزيد لهادو كريات شوفلور بنة على بنة. من بعد قليتهم في شوية زبدة وشوية زيت. أنا حاولت نقليه من جميع الجوانب. بعد ما كملت كامل الكمية اللي عندي راح نوجد العصوص اللي راح نرفقها مع هادو الكرات. درت حوالي حبة صغيرة من بصل اللي قطعتها صغيرة، زدت لها كرات من اللحم اللي فضلولي وشامبينيون اللي كنت غليته، ونحيت له كامل هذاك الملح، عفوا نحيت له كامل هذاك الملح وتبلتها بشوية ملح وفلفل كحل. من بعد ضفت لهم خليط بالحليب والكريمة السائلة. فرغتها في الماء راح نبدا سائلة وحدها، من انا خففتها بشوية حليب اللي حطيت عليه هذوك الكرات. دخلت على الفرن باش تزيد تتجمر. من جهة اخرى راح نحضر الطبق الثاني اللي هو عبارة عن طاجين لحم بشامبينيون. درت حوالي حبة بصل تاني متوسطة الحجم مع قطعة من اللحم وشامبينيون. تبلتها بملح وفلفل كحل، شوية كمون وخليط اللحم، ودرت تاني التوم حوالي 4 فصوص توم. أنا درت كلش بارد في بارد. من بعد قعدت نقلي فيه. احنا قد ما يتقلى مليح قد ما يجي البلا بنين اكتر. ابخي راح
نوجد لافاس ديال الطبق الثالث. هنا درت حوالي حبة بصل قليتها في الزيت. هنا لقيت الطاجين ديالي تقلى عليه مليح، دونك برقت بكميه مليحه من الماء سخون. بعد ما تقلى لي البصل ضفت له حبه زروديه اللي كنت غابيتها والثوم، وزدت تبلته بشويه فلفل كحل، ملح، شويه كمون، شويه خليط اللحم، وضفت له هذاك البولي داشي اللي نحيته من قبل. من بعد ضفت له كميه مليحه من الطوماطيش اللي كنت قطعتها شرائح، وزدت لها تاني حوالي ملعقه صغيره من الطماطم المصبره. بعد ما طابت لي لافاس ضفت لها حوالي 3 ملاعق من الكريمه السائله، معدنوس وزيتون. هنا الحشو تاني اختياري، تقدروا ديروا اي حاجه حبيتوها. من بعد مسحت المول ديالي بشويه زيت وبديت نفرش في لاباط فيلو اللي لقيتها مخضه مقطعه للشرائح، مي سي با غراف، حاولت نستعملها. هنا توجور بين الطبقه والطبقه نمسحوها بشويه زبده. هذا الطبق هو طبق مصري اسمه الجلاش، وهذه الوصفه تعتمد على لاباط فيلو. اما بالنسبه للطبقات ديري العدد اللي حبيتي. انا هنا درت حوالي 3 طبقات برك. هنا بعد ما طاب لي الطاجين ديالي ضفت له شويه كريمه سائله اللي راح تعطي له بنه، وزيد تقلك المرقه. هنا بعد ما كملت الطبقات ديالي، الطبقه الاخيره ما تمسحيهاش بالزبده، حطيت الحشو وضفت له فرomاج غابي، وكملت الطبقات. اشك فوا كل ما نزيد طبقه نمسح بالزبده، كميه قليله برك من الزبده باش هذا الطبق يجي مورق ويجي مقرمش. هنا ضروري جدا تقطعيها في هذه المرحله قبل ما تدخليها للفوق، قبل ما تطيب، باسكو كي تطيب تولي مقرمشه ما تقدريش تقطعيها. ودخلت على الفرن على حرارة 180 درجة حتى يولي ذهبي اللون. فوالا البوراك. انا البوراك درتو بنفس الحشو، برك ضفت له فرomاج بلون. هنا درت حوالي نصف كوب من الحليب، ضفت له حبه بيض، تبلته بملح وفلفل كحل. هنا بعد ما الجلاش ولا لي بهذا اللون دوغي خرجته، فرغت عليه هذاك الخليط ديال البيض والحليب وعاود رجعته للفرن. هنا تخليه حتى يتنفخ وهذاك الجلاش يشرب لي كامل الحليب اللي فيه ويولي مقرمش يعني ينشف. انا تاني البلا بعد ما تجمر لي عاود خرجت درت له الفرomاج وعاود رجعته باش يذوب لي هذاك الفرomاج. فوالا حبيباتي، الطبق ديال اليوم راهي واجده. طاجين اللحم
بالشامبينيون، من أروع ما يكون. نقطعو خضرة بنينة وهداك اللحم تاع بزبدة مالغري ما كترنالوش الماء باسكو انا قطعتو قطع صغيرة. والطبق الرئيسي ديالنا كرة شوفلور من أروع ما يكون شكلا ومذاقا، بريزونطابل يصلح تقدميه للضيوف، بزاف بنين. تاني فكرة الناس اللي يحبوا ياكلوا شوفلور كابل في رمضان ولا يجيهم في رمضان ما يعرفوش واش يديروا به، وصفة رائعة وتسلكك تاني. وهذه قطعة الفرماج راح تعطيله مذاق بزاف بنين وهايل. اما شريبة ان شاء الله راح نشارك معكم الوصفة في الفيديوهات القادمة. وصفة من اروع ما يكون، جبنينة متجمعة، الله مذاقها هايل. والجلاش تاني من اروع ما يكون، خاصة اذا درتولو لافارس بلا فيونداشي وفرماج معدنوس راح يجي هايل. بيان سور البوراك شبح الطبلة خاصة في شهر رمضان. ان شاء الله حبيباتي اطباق اليوم يكونوا عجبوكم وتجربوهم. تخلولي ارائكم في التعليقات، ما تنسوش تشجعوني بلايك كومنت وتشاركوها مع كامل حباباتكم واصدقائكم. شكرا لحسن المتابعة، دمتم في رعاية